السلام عليكم. كنطلب من سيدنا يعطيني حقي من هاد الناس. عبد الكريم غموض حرش عليا بالجلسة نور الدين بجوج موظفين في السجن ديال سيدي موسى، وهاد الشي بدا من نهار الخميس تحرش عليا، والسيد كيف حرشو عليا دازت الجمعة السبت الحد تكرفس عليا، حيت ما كاين لا مسؤول لا مدير لا والو، كاينين هما في العزة. وانا كنطالب من سيدنا يحيد يجي يصيفط ليا شي ناس اللي حقوا معايا. ودابا هاد الناس جابوني لاحوني في ميريزكو وعيطوا لديال العكاشه، لاحوا ليهم الكره باش ما يحيدوا عليهم المسؤولية من ليه. ودابا انا راني مكرفس وما كنتنفس ما والو، وعندي غدا العملية. هاد الناس راه كرفسوني. عبد الكريم غموض حرش عليا بالجلسه نور الدين، هادو موظفين صحاب مع بعضياتهم في السجن ديال سيدي موسى كيتكرفسوا. ماشي انا الاول اللي تكرفسوا عليا، انا من دوك الناس اللي بانت فيهم العلامات، هما اللي كاين ما عندو لا والدين ما عندو لا اخوان لا والو، راه كيعيش العذاب دقيقة بدقيقة لداخل. وراه كاين واحد الحي كيقولوا ليه حي امني في سيدي موسى، دايرين فيه غير الناس دراوش، quartier على قدو، quartier بكاملين فيه 10 العناصر، والناس كتموت بالاكتظاظ في كارتيات اخرين. علاش دايرين هادوك ال quartier تمايا؟ على حساب تكرفيس، باش حتى اللي عطاوه العصا ولا كرفسوه وتعرض للتعذيب كيبقى في داك ال quartier ممنوع من الزيارة، ممنوع من كل شيء حتى كيصح. فهمتي؟ انا دابا كنطالب من الناس واللي شاف هاد الفيديو يصيفطو باش يطالع بيه سيدنا ويطالع على التعذيب داخل المؤسسة. وكنطالب الناس المسؤولين، المسؤولية ديال الجديدة، وكنطالب بالسيد جلاله الملك والوكيل ديال الملك اللي اعتقلني واللي مكلف بينا ويرد لي حقي من هاد الناس. وانا هاد السيد هذا راه ما غادي نتابعو قانونيا، انا غنتابعو قانونيا. انا عيني ما بقيتش كنشوف بها، تنفس ما كنتنفس. غدا ان شاء الله عندي العملية، وانا راه اللياقة البدنية ديالي اللي خلاتني شاد بحال هكاك، وراني تعرضت للموت. وكنطالب دابا من الناس كاملين كاع اللي شاف هاد الفيديو يطالب بالحق ديالنا باننا حنا مغاربة كنا واحدة. وعاش الملك، عاش الملك، ولا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل.